تعال اقول لك على اهم صفقه عملها النادي الاهلي الموسم ده. ما تعاقدش مع لاعب سوبر ستار ولا نجم بعينه، ولكن التعاقد مع الكابتن والدكتور عصام سراج الدين كمدير تعاقدات للنادي الاهلي. الراجل ده بيعمل في صمت، بخلاف الصفقات اللي عملها كصفقه اخطاي عبد الله، او صفقه احمد توفيق، او صفقه محمد محمود، او صفقه بكرار، او صفقه بين جديده. لكن الراجل ده بيعمل في تجديد ملف اللعيبه هي القوام الاساسي للنادي، زي تجديد عقد امام عاشور حتى صيف 2030. النهارده بالليل جدد لمروان عطيه افضل خط وسط في مصر وفي افريقيا. كمان في ملف ماشي، في ملف تجديد ثلاثي واعتبرهم خلصانين، اللي هو مصطفى شوبير وياسر ابراهيم ومحمد هاني. فكان الدكتور عصام سراج الدين راجل بيعمل في صمت. انا كنت بقول ان هيثم عرابي افضل مدير تعاقدات في تاريخ النادي الاهلي من بعد عادل القيعي، ولكن شكل الدكتور عصام سراج الدين هيغطي على الكل. فشابوه للراجل المحترم ده اللي بيعمل في صمت، ولازم نديله حقه. راجل ما بيتكلمش خالص، ما بيظهرش في وسائل الاعلام كتير، ولكن رجل بيعمل في صمت، يعني باحترام. لا بيقل ادبه على ده، ولا بيطلع يقول ده، ولا يقطم في ده. الراجل شايف شغله صح. لايك الفيديو واشتراك في القناه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.